الفرش بتاعه، الفرش بتاعه المال الحلال اهو، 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 والفرش بتاعه والمال الحلال اهو، والفرش بتاعه والمال الحلال اهو، والفرش بتاعه والمال الحلال اهو، الفرش بتاعه المال الحلال اهو، والفرش بتاعه المال الحلال اهو، الفرش بتاعه المال الحلال اهو، الفرش بتاعه المال الحلال اهو، والفرش بتاعه المال الحلال اهو، والفرش بتاعه الله الله الفرش بتاعه اهو، المال الحلال الله الله، الفرش بتاعه اهو، انزله انت، انزل يا كابتن، انزل يا عم الحاج من العربيه، انزل يا عم بيلعب 250 ونص، 250 والمال الحلال 250، المال الحلال 250 دقيقه، المال الحلال اهو، الفرش بتاعه اهو، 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 المال الحلال اهو، والفرش بتاعه اهو، الله، المال الحلال اهو، الفرش بتاعه اهو، المال الحلال اهو، الفرش بتاعه اهو، ابو 1000 جنيه، ابو 1000 جنيه، 650 جنيه، 650 جنيه، وكلنا على موكلنا، اتوكلنا على موكلنا، اتوكلنا على موكلنا، استرى معانا يا رب، استرى معانا يا رب، كله بالحلال ب 250، الجلد الطبيعي، السرمان، الوزيشن، كله ب 250، 250، الفطار، بكام فطار؟ بكام؟ دماغ رايقة، بكام؟ كل حاجة للستات، كل حاجة للستات، 250، 250، 250، ولا 250 مجانين، 250 مجانين، المال، المال، مال الغلابة، المال الحلال أهو، الحلال أهو، الفرش بتاعه أهو، المال الحلال أهو، الفرش بتاعه أهو، المال الحلال أهو، الفرش بتاعه اهو، المال الحلال اهو، الفرش بتاعه اهو، المال الحلال اهو، الفرش بتاعه اهو، اهو المال الحلال اهو، اهو الفرش بتاعه اهو، المال الحلال اهو، الفرش بتاعه اهو، المال الحلال اهو، الفرش بتاعه اهو، المال الحلال اهو، الفرش بتاعه اهو، بقول لك ايه،
250 جنيه بس. الجاكيت هنا ابو 250 جنيه. الجاكيت هنا ب 250 ابو 1000 جنيه. كله يريح يا لهوي، كله يريح. كابتن وينوس كله يريح. كابتن وينوس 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 حلال اهو الفرش بتاعه اهو المال الحلال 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 اهو الفرش بتاعه اهو يا عبد الله تعالى بقى دي تعالى دي قول لي بقى الاسعار ايه لا صباح خليك قول لي بقى الاسعار ايه الاسعار ايه الانواع عندك والاسعار ثواني يا وليد يا ولدي يا ولدي يا عيني يا ولدي يا ولدي يا ولدي يا عيني يا ولدي يا ولدي يا ولدي عم وليد يا عيني يا ولدي فنان يا ولدي يا ولدي فنان يا عيني يا ولدي فنان يا ولدي يا ولدي فنان يا عيني يا ولدي فنان يا عبد حبيناهم حبيناهم يا عبد مشينا معاهم ومشينا معاهم يا عبد لعبوا بينا لعبوا بينا يا عم غدروا فينا يا عم غدروا بينا اما احنا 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 بنحبهم زي ما احنا بنحبهم اما حقنا عند ربنا وجودنا اللي موكلنا الحلال اهو الفرش بتاعه المال الحلال اهو الفرش بتاعه المال الحلال اهو الفرش بتاعه المال الحلال اهو الفرش بتاعه تعالى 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 زي ما حضراتكم شايفين كده متابعينا الكرام احنا معاكم في هذا البث المباشر وبنعرض لحضراتكم تفاصيل مهمه جدا عن يعني العسكري هنا عامل عظمه باسعار الجواكت اي سعر جاكيت هنا ب 250 جنيه واي طبعا حاجات زي ما انتم شايفين كده اهو ومعانا بنمس عليهم اهو اي حاجه بسعر غالي عندي ب 250 مس عليهم طبعا كل شوفوا الزحمه عامله ازاي شوفوا التفاصيل عامله ازاي في منطقه سوق الجمعه عند واحد اسمه العسكري يا جماعه بيقدم حاجات جميله جدا وكل الحاجات رخيصه بكام الاسعار ورينا كده وريني الجواكت اللهم صل على النبي عندنا يا شيخ وريني النهارده اقسم بالله انت منورنا الله يبارك كل القنوات الفضائيه منورانا النهارده اقسم بالله احنا النهارده اول جمعه كل سنه وانت طيب ملك التليفون ملك التليفون اول جمعه في رمضان انت قلت لي ايه؟ قلت لك هبيع بالحلال بالحلال وكل جاكيت عليه كيلو سكر كل جاكيت عليه كيلو سكر ب 10 جنيه كل السكر ب 10 جنيه كيلو سكر جاكيت 250 كل السكر ب 10 جنيه بس بقى حمال انا ببيع بدل شكل ملون جوه فرن بكام؟ بدل 500 جنيه ببيعها ب 250 250 ب 250 ببيعها ب 250 بص يا عمالي وريني جاكيت بامب الله يبارك فيك جاكيت بامب اهو 6 كيلو بكام؟ انا شايله بالعافيه برضه ب 250 جنيه برضه بص يا عمالي اللهم صل على النبي الجنة ورينا من جوه ورينا من جوه بقى المسكال المستورد المسكال المستورد حلال يا عم ب 250 جنيه برضه برضه ب 250 جنيه بس يا عمال 250 الشكل ده